ابن عمي هذا الباعني وناصر علي الردي، ويا روحي كف العتب عنهم بعد وردي. ابن عمي هذا الباعني وناصر علي الردي، ويا روحي كف العتب عنهم بعد وردي. واللي يدعي ليك بذبل قوة علي والردي، وادريك سم ترى من عندهم شاربه، عاين عليك بلا خجل شال اصبعه وشاربه. وادريك سم ترى من عندهم شاربه، عاين عليك بلا خجل شال اصبعه وشاربه. وراح امشي درب العكس حتى اذا شربه، وراح اصعد على الجبل وانظر عليهم واشر، واسراري فوق حبالهم ما بعد اعلق. واشر بالسوق اذا تلقى خو عندك فلوس واشر، وان ما اخذ الثاري انا بيدي اقصه وردي. ابن عمي هذا الباعني وناصر علي الردي.